وقال هذه قصيدتين طويله وهي شاعر عندك قصايد عندك اسلم اسلم سلم على من قصايد الوالد الله يطول والله قصايده وايد من جمعة وايد يقول انا هيض عليه ها نهار العيد ايه يقول انا بادي الراس التويري نهار العيد إيه؟ طلعني شوق القلب التويري التويري طلعني قال التويري عندنا التويري انا بادي الراس التويري نهار العيد طلعني شوق القلب مبدنا بقيزانه جنوب من خشم طعام وهوب عنها بعيد وغرب الجلابه من شمال الفريدانه وغرب القطانيه اللي جيتها يا ابن عبيد طلعن عفر كله ترابه وجدرانه تذكرت خلي تذكر له خل هلا هلا تذكر خلي ايه ايش يقول يا والله طويل تعال ما ودي الله يطول بعمره يا احمد اللهم امين الله يطيب علومك يا ابو سعد قصايد هوايد الشايب هذيك اللي يقول شدوا جنوب شدوا ايش؟ هذيك حتى كان فيها فاصل لا لا من عندنا انت وراك من عندنا لا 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 بس كذا عطنا منها بيوت ذيك ذي كايفة شدوا ايش يقول؟ ايش يقول جنوب انغدا مني جنوب انغدا قلبي جنوب انشدوا عني لا ذي ما قال احد من عيالهم انا انغدا مني جنوب بعطيك ان شاء الله عندي عندي يا داعي الناس لا تدعيني يا تالي وتروح كأنك من المجروح متبري أنا مع الأولين أقلط على بالي أقلط وجهي قوي ماني مجري ما داني التالي اهلا واقعد الحالي ماني مثلك على الاسوار مضري ماني مثلك على الاسوار مضري اترك ملايين وانصى واحد غالي يما قضى لازمي ولا حفى سري انه والله صاد اترك ملايين وانصى واحد غالي اما قضى لازمي ولا حفى سري قليل سفر ها؟ قليل اي سفر الدغيل الله اكبر الله سفر بحر مدرسه شعريه سفر اصبح الله يطول في عمره شو يقول دوروا لي طيب ما عينوه طيبين القصيدة زينب دوروا وعينه القصيد الزينب داوره وعينه هذه الحبو اقلطوا يا رجال مرحبا مرحبا بحد الخلفة يا ولد والله تكفى فيها تبسعد تسلم بسعد انا ولد ابوك تبسعد دقائق بس خلني الشاي خدر بسم الله راعي الحرشة ونعم والله راعي الحرش يا راعيها صد ونعم يا ابو سعد ونعم تقول يا ابو عثمان سلم هلا وانك دالحين طال عمرك في خايع عنعان يوي ما تاكل طال عمرك الا من الخزامه و... الله اي والله والصفار يوي يا الهفي الهفاء يا الهفي الهفاء قال يا شبه وضح ربعت في الذنايب ناشت عفيف وصيفت في الخضاره تقطف زهر مع الفوها صلايب اي مزيود من يوم كانت حوا ابشرك شرينا شاهي وكتوه الربع انا حوش في ذمتك والله العظيم اسالك بالله اقول لك امرا عظيم مصاب جلل ها يا ولد نبغى تفيه وتفيه والله ما مشكله بالله عليك كتوه كتوه والله يفداهم يفداهم العام يستاهلوا والله ما معك الا ما حصل الرحمن
والله يقول يا شب عطره عطره بصوتك يا شب واضحه. انا اصب لك قهوه يا ابو عثمان. تسلم. انا اصب لك القهوه. تسلم ابو سعد. تقول لي عطني عطني ما عندك يا ابو عثمان، عطني ما عندك انا بروح بعطيك. ابشر وش اللي بسم الله. ابي شيء جديد. تقهوى. بالسلامة. انا بجيك الحين. جري مسحوب جري مسحوب جري مسحوب جري مسحوب. الله العافى الله عن قلبين تقود هبو بنو مثل ما يقيدون والعسايف بالارسون لا عبه سودا كما لعبي صالفات والهضايا بلا اغصان مسحيدي طال عمرك صار معشه معشيه. يا الهبي الهضاء يا الهبي الهضاء يا الهبي الهضاء يا الهبي الهضاء. اي والله دنياك حالي هلا ابو زيد ما دا هب. لا كل ما هب الهوى هب قبلي هبي مع كل مريا على الرياح مجهام يا طيب الرفقه زماني عاتب لي. الله هذه القصيده لسبيل بن سند الحربي شاعر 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 تفرد الحروب بحر عز الله. يقول يا من القلب يا اخو جوز الهيام معموم سماله مع الناس شبلي من واحد حاكم علي بالاعدام حاكم علي لان ربي عجبني نور العيون ومرمسة عنها الاعلام بشرت فيه وقلت شوفه وجبلي وسير تجذبني هوى القلب قدام طير الفرح لا قلت هون لعب لي لكن مسياري جلب لي الاوهام الياس من زرع الضماير نصب لي وناديت يا مفقود وينك من العام اللي لنا بالحال تبني وتبلي وقفيت ما رد الخبر عين غشام مدري جفا ولا عذاب انكتب يا طير وقلبي تصرم تسرام رد الكتاب ومن حسانيك جبلي مردود ملهوف الحشا عجل وشمام واعطيك مالي لو على ثنو حبلي اما دريت انه على ود وحشام ولا ما حسب الواحد ما حسب لي ودنياك حاليها لابو زيد ما دام ولا كل ما هب الهوى هب قبلي مع كل مريا على الرياح مجهام يا طيب الرفقة زماني عتب لي لكنها قصة مقادير وأحكام ولاني بقول المر الأيام طب لي كم واحد قبلي سر الليل ما نام على ذهيب الله مثل ما ذهب لي كم واحد قبلي سر الليل ما نام على ذهيب الله مثل ما ذهب لي واليوم مثلي بس جلد على عظام يوم أني ينعى مهرتي صاح قبلي مهره يشوق ركوبها كل مقدام لولا غلاها وش يجيب التعب لي مرواح ياخذني غلاها ومجهام عز الله اني يا اهل الخيل مبلي وهني عينا تمتلي قبل هدام من غرة الربي عليها حجب لي لان قلبي عنها وغيرها شاب والله جاب الخلقه على كل جبل سلامتك يلا صح سلامة صح نقلك